فراسكم سولوا امينيم في واحد البرنامج، قالوا ليه واش الفلوس كتشري السعاده؟ جاوبهم بكل جرأه معروفة عليه وقال لهم لا، الفلوس ما كتشري السعاده، الفلوس كتشري اخر ما كاين في الساعه. الصراحة الفلوس مهمة في الحياه، ولكن غير في الحياه. اما الدراوش فاش كتسولهم كيقول لك الله يرزقها الصحة والسلامه. كنظن كاين ما هو اهم من الصحة والسلامه، انه لهنا وراحة البال، حيت شحال من واحد صحيح وما هانيش، وشحال من واحد شاد الفراش وهاني ومرتاح البال. ولكن كتبقى الصحة بلا سلامه مشكله، والسلامة بلا صحة مشكله، ولا صحة لا سلامه جوج مشكلات. وياك الواحد غا كيتمنى، علاش ما يتمناش الصحة والسلامة والزهر والهنا والعاقه، وخصوصا النظافه، حيت لاباس عليك وخانز، هذيك هي خانز العاقه صوتا ورائحه. بالمناسبة كيضحكني انا اللي كيقول لك الفلوس غوسخ الدنيا، اجي ياك ما الفقر وصابون الحجره. خلينا بهذا الشيء ندوزو للصحيح. علاش الفلوس تسمات بالعاقه؟ كنظن في الغالب حيت الناس بكري، الناس المرفحين، كانوا فاش كيبغيو يحسبوا فلوسهم كانوا كيلعقوا يديهم، وعندك الفلوس غتلعق صباعك، ما عندكش فلوس غتلعقها في صحتك. لغتنا لغة بكاع العالم مسموعة. فراسكم سولوا امينيم في واحد البرنامج، قالوا ليه واش الفلوس كتشري السعاده؟ جاوبهم بكل جرأه معروفة عليه وقال لهم لا، الفلوس ما كتشري السعاده، الفلوس كتشري اخر ما كاين في الساعه. الصراحة الفلوس مهمة في الحياه، ولكن غير في الحياه. اما الدراوش فاش كتسولهم كيقول لك الله يرزقها الصحة والسلامه. كنظن كاين ما هو اهم من الصحة والسلامه، انه لهنا وراحة البال، حيت شحال من واحد صحيح وما هانيش، وشحال من واحد شاد الفراش وهاني ومرتاح البال. ولكن كتبقى الصحة بلا سلامه مشكله، والسلامة بلا صحة مشكله، ولا صحة لا سلامه جوج مشكلات. وياك الواحد غا كيتمنى، علاش ما يتمناش الصحة والسلامة والزهر والهنا والعاقه، وخصوصا النظافه، حيت لاباس عليك وخانز، هذيك هي خانز العاقه صوتا ورائحه. بالمناسبة كيضحكني انا اللي كيقول لك الفلوس غوسخ الدنيا، اجي ياك ما الفقر وصابون الحجره. خلينا بهذا الشيء ندوزو للصحيح. علاش الفلوس تسمات بالعاقه؟ كنظن في الغالب حيت الناس بكري، الناس المرفحين، كانوا فاش كيبغيو يحسبوا فلوسهم كانوا كيلعقوا يديهم، وعندك الفلوس غتلعق صباعك، ما عندكش فلوس غتلعقها في صحتك. فراسكم سولوا امينيم في واحد البرنامج، قالوا ليه واش الفلوس كتشري السعاده؟ جاوبهم بكل جرأه معروفة عليه وقال لهم لا، الفلوس ما كتشري السعاده، الفلوس كتشري اخر ما كاين في الساعه. الصراحة الفلوس.